أحبتي في الصفحة، وجه جديد في شخصية من شخصيات اليوم، وجه معروف، وجه رياضي، فتحي العزوزي، اللي باش نخليه يقدم روحه بالطريقة اللي راها هو صالح. فتحي، شنو أحوالك؟ الحمد لله خويا، عايشك. قدم لنا روحك وقدم السيرة الذاتية نتاعك. بارك الله فيك خويا. بالنسبة للسيرة الذاتية نتاعي، من مواليد أنا سنة خويا؟ من مواليد 55. فأنا بقعة؟ الكرم. في الكرم، واضح. هاي. فهمتني؟ اي. وقريت الابتدائي نتاعي في بلوتارك سالامبو، والثانوي سلامبو معناتها عند المحمود بن حسن الله يرحمه. عند محمود بن حسن. الله يرحمه. حتى يظهر لي عملت شخصية من شخصيات 54 الهادي مصباح، كيف قرا في نفس المدرسة. Exactement. أي؟ هذا هو. أي؟ وقريت ال secondaire نتاعي في حلق الواد. حلق الواد، حتى هو انت حلق الواد شنو هو؟ حلق الواد، تكوين ولا لا الاخر؟ لا لا، CSPC. 2 مارس. 2 مارس. 2 مارس. اللي مقابل البلدية. البلدية، اي. فهمتني؟ بالنسبة للرياضة عملت، احنا كيما جماعة الكرم وجماعه ال banlieue مكثرنا عملنا deux sports en parallèle، وال sport roi كان وقتها في الفترة هذيك كانت ال natation. انا عملت natation مع علي ومع انت من génération تاع علي الغربي. علي الغربي والهادي مصباح ودحمان وكل ودحمان وخويا الله يرحمه نجيب بن صالح. أي. العزوزي توفى عمناول، فهمتني؟ ربي يرحمه. أي. وحسن دحمان. أي. وفتحي مداح الله يرحمه. فتحي مداح، أي. فهمتني؟ خلطوا على عمل سي المودي خوهم لك المولدي مكشوف. الله يرحمه توفى أي. زاد سي المولدي دحمان. أي. فهمتني؟ عملنا natation، انا j'ai fait deux sports en parallèle، عملت شوية natation ومن بعد تالي نقزت طول في ال water-polo. En même temps كنت نلعب handball في الهلال عند مدرب كبير اسمه الهادي مالك. انهم les années هذوما؟ هذوما les années 70. من 70 ل 80. عملت les deux sports en parallèle. بالنسبة لل water-polo كنت en équipe nationale انا في ال water-polo pendant 10 ans. فهمتني؟ وهادي كان معايا. هادي كي كمل من ال natation نقز لل water-polo. لعب معايا. قال لي. وعملنا ستاجات لبرا مع بعضنا، لعبنا championnat d'Afrique 77 في تونس. فهمتني؟ بالنسبة لل handball قلت لك لعبنا في مدرسه اسمها الهلال الرياضي. نعرف الهلال، انا كنا نقراو نحن في تونس، كنا اللي بجنب parc ال club. هذاك هو. فهمتني؟ ومدرب كبير اسمه الله يرحمه عمك الهادي مالك. فهمتني؟ وبعد ما كملت ال secondaire نتاعي دخلت لقصر السعيد، l'ENEPS يعني نتاع ال sport، يعني اللي تخرج اساتذة نتاع تربيه بدنية. تخرج. غادي. انت ما عملت باك ومشيت لغادي ولا كيف؟ عملت باك ومشيت لغادي لقصر السعيد. تخرجت من قصر السعيد عام 78. بارك الله ما شاء الله. فهمتني؟ عام 78 تخرجت، وعملت الاختصاص نتاعي كرة يد. كملت لعبت quelques années يعني حتى 81 حاجة كاية، ودخلت ناصر النفزي génération نتاعكم ولا لا؟ لا قبلي، أكبر مني ناصر النفزي. وقت اللي أنا دخلت ناصر النفزي خرج. واضح. فهمتني؟ اللي غير مراد. لا، أنا نقول لك واحد آخر، سمير اللموشي نتاع الكوليج. وقت اللي أنا دخلت سمير خرج. واضح. خرج يقري. حسيلو. أنا خرجت نقري 78 واختصاص نتاعي كرة يد، بديت بالأصناف الصغرى. أنت ما لعبتيش كرة قدم، كرة يد؟ لعبت في الهلال. الهلال هو معناتها. عملتوا، أي؟ لعبت في الهلال كرة يد water-polo في ال Club Africain. واضح. فهمتني؟ كانت tenue وقتها كما توا أزرق وأصفر ولا أزرق وأصفر. واضح. الهلال أزرق وأصفر. ال Club Africain لعبت معاهم water-polo، معناها نجم نقول انا ولد الهلال وولد ال Club في نفس الوقت. هما جيران، شنو بيناتهم واحد. ما بيناتنا حيط. فهمتني؟ بديت بالاصناف الصغرى، دربت في الهلال، دربت في المنزه الرياضي، دربت في نادي الغاز، ودربت من بعد في النادي الافريقي بعد ما روحت من السعودية. مشيت السعودية؟ اي، مشيت 84، شنو؟ 84، مشيت الراني حتى 86 في السعودية. شنو رانيت غادي؟ رانيت handball senior في شنو الجمعية؟ منطقة الطايف، في الطايف، معروف عكاظ. عكاظ، أي. نادي عكاظ. أي. فهمتني؟ دربت من 84 حتى ال 86. 86 هبطت خليت ال Club Africain handball بنات. Senior. معناتها بناتنا المعروفين. فهيمه بن فهيمه شريفة، ومفيدة الجيزاني. مفيدة الجيزاني، لميا دويك، هادية بالحسين، نايله غرايري. نايلة الغرايري، نزيهة الجويني الله يرحمها. الله يرحمها. وسام الشنوفي، كانت عندنا gardienne خارقة للعاده، فهمتني. انا في ال10 سنين من 86 حتى ال 96، ثمانية دوبليات مع ال club. تبارك الله ما شاء الله، قال واحد، تبارك الله ما شاء الله. فهمتني. شكون وقت سي بلانين président؟ الشريف، وكان سي يرحمه. حمادي بوصبيع الله يرحمه. الله يرحمه. حموده بن عمار زاد كيف كيف. وين حيو حموده بن عمار؟ جبد روحه شويه. واضح. جبد روحه من الرياضة شويه، فهمتني. فريد مختار الله يرحمه. الله يرحمه. فهمتني، حمادي بوصبيع الله يرحمه، رضا العزابي، شريف بلامين، هذوما كلهم خلطت عليهم انا. شكون كان وقتها président section؟ Président section كان واحد، كان من الاول سعيد ناجي. قبل ما ياخذ ال présidence تاع؟ قبل ما ياخذ ال présidence كان هو président تاع ال handball، ومن بعد تالي بعد سعيد ناجي جاء خالد بالقاضي. السيد خالد بالقاضي هذايا انساب هو والشريف بلامين، انساب يعني، فهمتني. حسيلو عدينا فترة باهيه، انا عديت 10 سنين هايلين برشا في النادي الافريقي، pratiquement كل عام doublé معناها. بارك الله ما شاء الله. فهمتني؟ شكون كان ينافسوا فيكم قبل وقتها في الفترة هذيك في البنات؟ كانت من الاول c'était l'Espérance. من بعد تحلت l'Espérance وثم جمعية في الساحل اسمها اثاث الزاوي. عملوا جمعية وجابوا des étrangers يلعبوا معاهم، ولاو هما اللي يزاحموا فينا. مش هي زاوي meubles؟ هذيك هي الزاوي. وتوا ولات اسمها الجمعية النسائية بالساحل. بالساحل، ايه. هذيك هي، فهمتني. بعد ما خذيت البنات عاودت خرجت مرة اخرى للسعوديه. فهمتني. في السعودية en tout et pour tout، خاطر عملت عوام مقطعه انا في السعوديه، عملت 7 سنين في السعوديه. تبارك الله ما شاء الله. Voilà. شنو هي ال palmarès عندك في السعودية؟ في السعودية والله احنا ال championnat نتاعنا مش كيما الطريقة نتاع تونس معناها، فهمتني. عملنا تصفيات الصعود، عملنا هزيت troisième place au niveau des juniors، des cadets، معناها dans ce sens. وعلاش اخترت، سامحني خسارة الحسن، علاش اخترت اختصاص بنات في تونس؟ في تونس جاتني فرصه، انا وقتها راني في les jeunes، راني في الصغار، كي جاتني فرصة نتاع équipe senior وتيتروات وكل شيء، قلت هيا مرة انا نعمل expérience هذيا مع البنات، فهمتني. و d'ailleurs معناها وليت كاني un spécialiste في حكاية البنات، فهمتني. من بعد تالي بعد ما كملت les 7 ans مفرقين في السعوديه، عام 2007 عاودت خرجت 7 سنين في الكويت. تبارك الله ما شاء الله. تبارك الله ما شاء الله. رنيت 7 سنين في الكويت. في جهة معينة والا لا، مفرقين؟ في نوادي مفرقه. دربت في القادسيه، هذه النادي القادسية كما تقول هنا l'Espérance. قوية معناتها باش بال C'est un grand club. فهمتني. ايش عملت معها؟ هزيت معاها بطوله. Senior ولا؟ Senior. Senior، إيه؟ Senior، فهمتني. دربت القادسيه، دربت نادي الشباب، دربت نادي الجهره، ودربت نادي تبارك الله ما شاء نادي الله. اليرموك. تبارك الله سي هذوما فتحي. في ال7 سنين، يعني كل عامين نبدل ال club. معناتها اللي يشوف سي فتحي وما ما يعرفوش ما يقولش هذا اللي عنده المسيرة هذه، تبارك الله ما شاء الله. وعام 2007 قبل ما نخرج نمشي للكويت دربت les cadets نتاع ال Club Africain اللي فيهم توا joueur يلعب في l'Espérance اسمه البوغالمي. بوغالمي، اي. وشويرف وامين بن نور، هذوما ثلاثة كانوا des internationaux هنا في تونس في l'équipe nationale، تمرنوا عندي cadets. بعد génération تاع محرز القلاعي؟ بعد. اصغر، خاطر هذوما اصغر. فهمتني. و d'ailleurs اللي مازال يكور فيهم تويكا هو اسامة البوغالمي، يدرب في l'Espérance، كان ولد ال club هو اما مشى l'Espérance. وعندك امين بن نور كان يلعب في بلغاريا، توا جا لل club، رجع للنادي الافريقي مرة اخرى يعني، فهمت. هذوما اولاد تمرنوا عندي عام 2007 قبل ما نخرج للكويت. بعد الكويت شو عملت؟ بعد الكويت مشيت رانيت 5 سنين في زغوان. تبارك الله ما شاء الله، في نادي اي؟ نادي نسرين زغوان. نادي نسرين زغوان. نسرين على Pendant 5 ans، قعدت 5 سنين في زغوان. طلعنا ال national، قعدنا شوية في ال national، ومن بعد تالي défaut نتاع امكانيات، ما ثماش برشا فلوس، جمعية صغيره، يعني انسحبت. ما وصار لي مرة حادث في الطريق ما بين زغوان وتونس، ولا الطريق هذاك ولا ثقيل عليا، ما عادش نجم نمشي، وليت معناها انسحبت. عمناول ما دربتش، السنة رجعت للنادي الافريقي. Ah bon؟ اه oui، بديت بال cadettes بنات au début de la saison، وتويك ندرب في les cadets garçons، فهمتني؟ و شنو الفرق بين البنات وبين الاولاد؟ البنات c'est beaucoup plus délicat، خاطر البنات مسؤوليه. البنات انت مثلا، انا مثلا، انا نقول لك حاجه، انا كي كنت نراني في البنات ما نجمش نروح ونخلي البنات في ال vestiaire ولا نخليهم في ال terrain ونروح. واضح. فهمتني؟ يا نوصلهم يا نعطيهم حق الركوب ولا تاكسي ولا حاجة باش يروحوا لديارهم، مستحيل نخلي طفله ورايا، فهمتني؟ هلا خلق هذه ما هيش غريبة على خويا فتحي. اي لا، الحمد لله. بالنسبة للاولاد تنجم تخدم، وثم les parents يجيو يروحوا باولادهم، والاولاد ديما الاولاد ينجم يروح 8 بتاع الليل، 8:30 تاع الليل، y a pas de problème يعني بالنسبه للوليد يعني، فهمتني كيفاش؟ البنات اصعب من الاولاد في les entraînements. مستوى كرة اليد كي تقيموا في السنوات نتاعك انت، كيفاش تقيم مستوى كرة اليد التونسية بصفة عامة؟ والله انا حسب رايي انا، كرة اليد ثم ناس قبلي الحقيقة، حمادي الخلادي وعزيز الصعايبي ومنصف الوسلاتي الله يرحمه مازال كي توفى، معناها ثم ناس قبلي هما اللي صنعوا كرة اليد في تونس. زيد خلطنا نحن عليهم ال génération تاعي انا وممرنين اخرين. تسميني شكون الممرنين اللي في الفترة نتاعك انت معروفين معناتها؟ معروفين. سعيد هذاك اللي كان اكبر منك. اكبر مني سعيد عمار. حمادي الخلادي الله يرحمه اكبر مني. شكون اللي فرد génération انت وياهم معناتها؟ Bon، ثم شكون مازال يراني تويكا déjà خلال l'équipe nationale، محمد علي الصغير. فهمتني؟ في ال Club Africain ثم حافظ الزوابي. فما منجي بوغطاس. لكن حافظ بعدك انت. حافظ اصغر مني شوي. فهمتني؟ اما رياض الصانع. رياض الصانع. فهمتني؟ حتى رياض اقل منك شوية. رياض اصغر مني شويه، oui، فهمتني؟ هذوما. كيفاش كانت علاقتك مع الجوارات الكبار اللي في تونس، خاصة في l'Espérance؟ الحمد لله، يعني وين نمشي نلقى الترحاب، خاطر علاقتي باهيه مع الناس، انا مع الناس كناس كاملة يعني. مع les présidents ولا مع les joueurات ولا مع الجوارات ومع المسؤولين وكل شيء. اي جمعيه، انا دربت في الهلال، دربت في المنزه، دربت في سياغاز نادي الغاز هذاك، دربت في النادي الافريقي. سياغاز عمل هادي قال لي حتى عمل فيه واحد natation قال لي. ايه، عمل natation. فهمتني؟ الحمد لله، انا كي نمشي نتفرج في طرح hand في القبة مثلا، ندخل في ال tribune انا ما غير حتى لا يعني من الباب، يقعد يقول لي ترى تسكرتك، يسلم علي. واضح. القعدة معك حلوة ياسر، باش نعملوها ان شاء الله نعاودوها مرة ثانيه. عن النطاق الشخصي، شو عطاتك الكره؟ وشنو معناتها في ناحية عائلتك، ايش عندك الصغيرات؟ est-ce que خذاو عليك المشعل ولا لا؟ الوليد اللي عندي، bon، فارس لعب شوية handball، اما من بعد تالي خذا الباك وتلهى بقرايته، والحمد لله لاباس، معناها اموره مريقله. عندي وليد اخر تويكا في ستراسبور، عنده 17 سنة في ستراسبور. تبارك الله ما شاء الله. لعب من l'école حتى لل junior في ال Club Africain، وكان équipe nationale cadet و junior، اسمه جهاد العزوزي، فهمتني؟ نسمع به. اي، ومن بعد تالي خذا الباك مشى يقرا في فرنسا. كي مشى يقرا في فرنسا التو مازال يلعب تو في ستراسبور. تبارك الله ما شاء الله. يراني في les moins de 18، في الناس في معناها الاولاد junior احنا نقولوا لهنا، هما يقولوا moins de 18، يراني فيهم ويلعب مع l'équipe senior. وعندك خلاف ماما صغيرات؟ لا، عندي زوز اولاد. ربي يفضلهم لك. فارس في الكويت عنده وليد وبنيه. تبارك الله ما شاء الله. وجهاد في ستراسبور عنده زوز بنات. تبارك الله ما شاء الله. كلمة الختام سي فتحي، بصراحة القعدة معك حلوة، أنا شخصيا عندي عليك فكرة ولكن زدت أكثر وأكثر، وما تصورش قداش مبهور بالسيرة نتاعك. في كلمة الختام سي فتحي. عايشك، بارك الله فيك انت على الاستضافة هذه. ماهوش خسارة في الناس هذوما اللي نحبوا بصراحة، خاصة ولاد الضاحية نتاعنا، وأنا أعشق الضاحية نتاعي. عايشك، بارك الله فيك، وإن شاء الله والضاحية نتاعنا راهي تسخر. تسخر بالرياضيين. ومن المنبر هذايا ومن القعدة هذه وناشدك بالله انك اي حد خاصة من ال génération نتاعك واللي قبل واللي بعد يتصل ببريد صفحة عيون كرتاج لا يتفق عندك، انا مستعد واني انا كل اسبوعيا نعمل في حوارات مع سواء في جميع الميادين. ايوه، عندنا joueur نتاع handball ماخذ بنت الماجري، يسكن بجنب قهوة ملكه، رؤوف شبشوب. كان يلعب في النادي الافريقي وكان منتخب، فهمتي، كرة يد زاد. اعطيه تليفوني وتو نعمل معه. نحب انا مش حتى في الرياضة كهو، خاصة هذه من خلال الفقرة هذه، صفحة عيون كرتاج، صفحة الجميع، صفحة الاناره، صفحة الادارة لكل. اذا لك كلمة الختام خويا فتحي. عايشك، بارك الله فيك على الاستضافة هذه، وانا راضي على ال carrière نتاعي اللي عملتها والحمد لله. فيها ما هو الرياضة فيها ربح وخسارة وتعادل وكل شيء، mais الحاجات الايجابية اللي عملتها انا اكثر برشا من الحاجات السلبية. الحمد لله. عايش. كان قدامك فارس ولا اخوه، شنو تقول له؟ والله بالنسبة لي انا فارس ربي يوجهه خير، معناها اموره. لا، اغزر لي يقول له يا فارس وولدك الاخر، شنو النصيحة اللي تقولها لهم؟ يا فارس، ربي يوفقك وبخليك هكا طيب مع الناس واربح دعاء الخير، راهو ذاك اللي يفيدك في معناها في بقية مشوارك. وبالنسبة لولدي جهاد، ربي يوفقك وربي يغلبك على الغربة اللي انت نقولوا الغربة اللي هو فيها، mais غربة إيجابية. معناها أنا نتصور ولدي هذاك اللي كان قاعد في تونس ممكن ما كانتش تتحلوا افاق كيما تحلت له افاق توا في فرنسا يعني. وأحسنت خير لكم. اذا كان معنا اخونا فتحي العزوزي، والحق يقال الوقت تعدى هكا، قال الراجل كالسهم. اذا في شخصية اخرى، في دعوه مفتوحة للجميع، نقول لكم الى اللقاء وتابعونا في منشورات صفحة عيون قرطاج.